السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في حلقة جديدة من دروس تعلم المشين ليرنينج. اليوم راح نتحدث عن الهيستوغرام. الهيستوغرام هي عبارة عن طريقة لتمثيل الداتا سيت بشكل رسوم بيانية. خلينا نشوف هذا الرسم اللي تلاحظونه. عندنا محور أفقي ويكون من الصفر للستة، ومحور عمودي أيضا تدريجاته حوالي من الصفر أيضا إلى الستة. بالمحور الأفقي لدينا داتا بوينت. الداتا بوينت يعني مثلا ما بين الصفر والواحد لدينا 2 من الداتا بوينت، ما بين الواحد والاثنين كذلك لدينا 2 داتا بوينت، 2 من الداتا بوينت، ما بين الاثنين والثلاثة 3 من الداتا بوينت، ما بين الثلاثة والأربعة فهو 3 من الداتا بوينت، ما بين الأربعة والخمسة داتا بوينت واحدة، بينما ما بين الخمسة والستة لدينا داتا بوينت واحدة والتي تتواجد على الستة. نريد أن نقوم برسم الهيستوغرام الخاصة بهذه الداتا بوينت. أول شيء راح نقسم هذا المحور الأفقي إلى فترات متساوية نسميها بالبنس أو مرات نسميها جانكس. لنفترض بأنه راح نقسمه إلى 3 بنس، فكل 3 تدريجات تعتبر بن واحدة. التقسيم راح يكون كالتالي: من الصفر إلى الاثنين هذه بن الأولى، البن الثانية من الاثنين إلى الأربعة، البن الثالثة من الأربعة إلى الستة. نقوم بحساب عدد الداتا بوينت لكل انترفال، لكل فترة معينة هنا، أو نستطيع أن نقول لكل بن. فمثلا البن من صفر إلى الاثنين يحوي على 4 داتا بوينت، فيكون ارتفاع هذا الهيستوغرام هو 4. هذه طلعنا الهيستوغرام للبن الأولى. ننتقل للفترة الثانية اللي هي من الاثنين للأربعة، تحوي تقريبا على 6 من الداتا بوينت، فارتفاع هذا الهيستوغرام يكون 6، وارتفاع هذا الشريط يكون 6. مثل ما جاي تلاحظون هنا ارتفاعه يكون على عدد الداتا بوينت، فيكون ارتفاعه 6. بينما اللي بالنهاية ما بين الأربعة والستة هي 2 داتا بوينت، فارتفاعه يكون 2. مثل ما جاي تلاحظون ارتفاع الفترة من 4 إلى 6 أو البن من 4 إلى 6 هو 2. فهذا هو المفهوم العام للهيستوغرام. هسه لازم نرجع للكود الخاص بالماشين ليرنينج على مود نوضح الداتا سيت اللي عندنا بشكل هيستوغرام. طبعا اكو شغلة مهمة لازم نركز عليها. احنا لاحظنا بالرسم السابق بأنه أكثر الداتا بوينت تكون بالمنتصف، بينما من ناحية جهة اليسار تكون متوسطة، ومن جهة اليمين تكون أقل نسبة. فهنا لاحظنا انتشار الداتا بوينت، شلون توزيع الداتا بوينت من خلال هذا الهيستوغرام. مثل ما جاي تلاحظون الداتا سيت الخاصة بينا هسه مثلناها بشكل هيستوغرام على مود نلاحظ طريقة توزيع البيانات. هنا مثل ما جاي تلاحظون بالبداية كتبنا علامة النسبة المئوية البيرسنت ماتبلوت لايبراري انلاين، هذا نستخدمه على مود نقوم بعرض الرسوم البيانية الثابتة بالنوت بوك. هذا الإعاز ثابت. بعدين نقوم بتضمين مكتبة الماتبلوت import matplotlib هنا pyplot as plt. بعدين نستخدم الإعاز اللي يقوم بتحديد السيتنج لغرض الرسم الهيستوغرام هاوسنج اللي يحوي على كل الداتا سيت دوت هيست، نفتح قوس بنس يعني عدد الانترفال اللي ذكرناها سابقا. عندنا هنا 50 تقسيمة، وكل تقسيمة جاي يذكر بيها عدد الداتا بوينت المتواجدة ضمن كل تقسيمة، ويعطينا الليفل أو الارتفاع مالته حسب عدد الداتا بوينت ضمن هذه البن. بالإضافة إلى ذلك الحجم الفيجر سايز، الحجم الخاص بهذا الشكل واللي هو الارتفاع والعرض، نقدر نكبره ونصغره. هنا العرض 20 في الارتفاع 15. بالنهاية نكتب الإعاز plt.show على مود تعرض الرسوم البيانية بالنوت بوك. فاحنا هنا جاي نرسم الهيستوغرام لكل numerical attributes، لكل سمة رقمية. عندنا هاي السمات الرقمية ذكرناهن، يعني عدا
السمات الفئوية. عندنا سمة فئوية واحدة والباقي كلها سمات رقمية، فاحنا كل السمات الرقمية رسمنا لهن الهيستوغرام الخاص بيهن. طبعا لما نقول الداتا بوينت يعني هي نفس الأمثلة التدريبية، يعني هذا الفيرتيكال، هذا الخط اللاين الفيرتيكال العمودي هو أيضا يمثل الأمثلة التدريبية. يعني هذه البن اللي تكون بهالشكل تلاحظوها تكون عدد الأمثلة اللي تقابلها، يعني عدد الداتا بوينت هو هذا المقدار شوية أقل من 5000. فعدد الأمثلة اللي تكون ضمن هذا الرينج هي هالقد، يعني مقدار شوية أقل من 5000 مثال. طبعا أنت تقدر تاخذ الهيستوغرام الكل اتريبيوتس، الكل سمة رقمية وحدي، أو تقدر تاخذها لكل الداتا سيت، واحنا هنا أخذناها لكل الداتا سيت لأن الهاوسنج يحوي على كل داتا سيت. مثل ما جاي تلاحظ هنا بالميديان اندرسكول هاوس اندرسكول فاليو نلاحظ بأنه أكثر من 800 مثال أو انستانس أو منطقة تكون أسعارها هي 500 ألف دولار. طبعا اكو شغلة لازم انبهكم عليها، هذه ال percent matplotlib library inline هاي بس تلقاها بالماتبلوت، يعني الغرض منها انه تعين الماتبلوت او لا بس تلقاها بالنوت بوك او جوبايتر نوت بوك، لانه بس تكتب هاي بالجوبايتر نوت بوك تعين الجوبايتر نوت بوك كخلفية للماتبلوت لايبراري. ان شاء الله بالحلقة الجاية راح نكمل. شكرا لاستماعكم.